نتابع معكم وصف الأعراض الخطيرة لمرض إنفلونزا الأرانب. ارتفاع درجة الحرارة، احمرار العينين، سعال خفيف، ضيق تنفس. وقد ارتفعت أعداد المتوفين بهذا المرض في العالم، فوصلت إلى 21 حالة. الله يتلطف فينا 21 زلمه؟ لك هدول ماتوا بحادث الباص اللي صار السنه الماضيه، وما تقدم بالعلقه اللي صارت بين بيت عجاج وبيت انديل. سنذيع عليكم بعد قليل نبأ هاما. وردتنا برقية عاجلة من الدكتور عبود العبطة. وسويتوه دكتور كمان؟ إن الأرنب البري الذي وجد في زقاق بيت أبو صبري في أم التين مصاب للأسف بإنفلونزا الأرانب H2RH. وقد أعلمنا العبطة بأنه أبى أن يعود إلى أم التين إلا ومعه 3000 لقاح لهذا المرض الخطير.